حادقه. شنو درتي اليوم للغدا؟ انا اليوم غادي ندير الحمص مع واحد العظم ديال الملج. خديت واحد ال morceau ديال الملج فيه عظم واللحم، حيدت ليه اللحم وخليت غير هاد العظيم هذا باش نستعملو مع الحمص. اذا عندي هنا الحمص، انا كيف ما كنتقداه كنغسلو وكنرطبو وكنحطو في ال congélateur باش فوق ما بغيتو كنستعملو، يعني كنجبدو كنستعملو. Alors هنايا عندي الحمص، بصله محكوكه، مطيشه محكوكه، ثلاثة ديال الفصوص ديال الثوم، واحد شوية ديال مطيشه ديال الحك، concentré tomate، وهنايا العطريه درت زيت العود، الملحه، عندي هنايا التحميره، الخرقوم، شوية ديال البزار، شوية ديال السكينجبير، وعندي هنايا شوية ديال زعفران شعره كيطلق. غادي ندير هادشي كامل يتقلى، ومن بعد غادي ملي تقلى الحمص زدت عليه داك شوية ديال زعفران شعره اللي طلقته في الماء، ومن بعد رويته بالماء سخون اولا الماء طايب، ودرت ليه هنايا في الجنب ديك الربيطه اللي فيها شوية ديال القزبر وشوية ديال المعدنوس. نسيت ما قلت لكم، اللي عندها القزبر يابس دير واحد نص معلقه صغيره، حتى هو كيتواتى مع الحمص. دابا غادي نسد على الكوكوط وغادي نقص ليها العافية ونخلي هذا الحمص يطيب على خاطرو على نار مهيله. ان شاء الله الحمص ها هو راه طاب، ها هو راه بدا هنايا، هذاك العظيم تا هو داك المخ ديالو ها هو. وهنايا عندنا زدت هنايا الزبيب وزدت شوية ديال القرفه عواد. غنخلي دابا هذا الزبيب هذا يطيب ومن بعد غادي نحطو ان شاء الله. كنتمنى انكم تجربوه بالصحة والعافية.